السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديده على القناه ديالي. الا ما كنتوش كتعرفوني انا سلمى وانتم في القناه ديالي غلاموس. الا كنتو جداد ما تنساوش انكم ديروا ابوني وتاكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون فاش نحط اي نوفيل فيديو. كما كتلاحظوا وجهي ويديا ماشي نفس اللون باسكو الفون دو تان ديالي ما بقاش كيجيني حيتاش كنت في البحر وعجزت انني نشري واحد اخر غامق. Parce que dans tous les cas je me maquille pas bzaf, donc je me maquille vraiment غير pour la vidéo, donc tant pis ديروا راسكم ما شفتوا والو. لا فيديو ديال اليوم غادي تخص ولا il va intéresser plus les femmes enceintes ولا les futures mamans اللي كيتسناو ان بيبي ولا اللي كيحاولوا انهم يديروا ان بيبي. غادي نهضر لكم فيها على الاحتياجات ديالي في فتره الحمل اولا شنو هما الحوايج اللي احتاجيت في هذه الفتره ديال الحمل، شنو هما الحوايج اللي ضروريين، شنو هما الحوايج اللي المون فاسيليتي لا في، شنو هما الحوايج اللي الفو ايفيتي، والنصائح من التجربه ديالي باسكو جو سوي باسي بار لا وهنا مازال جو باس. دونك غادي نعطيكم ان ريزومي ديال مستلزمات فتره الحمل بالنسبه ليا واللي يقدروا انهم يعاونوكم حتى نتوما الا كانوا عندكم نفس المشاكل ولا كنتو كتقلبوا على نفس الحلول. دونك فوالا انا جالسه في الارض ومدوره بيا هادشي ديالي ها هو حدايا وغادي نبداو نبريزونطيو ان شاء الله واحد بواحد. جيسبر كو لا فيديو ما تكونش طويله بزاف باسكو عندي بزاف ديال الحوايج على ما كيبان ليا. دونك على بركه الله نبداو. دونك اول حاجه اللي غادي تحتاجوها قبل ميم ما تحملوا الا كنتو مازال ما حملتوش هي انكم تاخذوا لاسيد فوليك. لاسيد فوليك مهم جدا جدا للفيتوس لحقاش في الفتره ديال التكون ولا تكوين الجنين مهم، هي فيتامين مهمه بزاف، لا فيتامين بي 9 اللي كتنقص تشوهات الجنين اولا كتمنعها. يعني ان شاء الله الا كنتو عندكم مخزون مهم من لا فيتامين بي 9 او لاسيد فوليك الجنين كيكون عنده حدود قليله بزاف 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 او لا ريسك قليل بزاف بزاف انه يكون عنده تشوهات خلقيه كسوا في الدماغ اولا في الجسم ديالو. الحاجه اللي خاصكم تعرفوا انه كل ما كان عندكم مخزون كبير ديال لاسيد فوليك كل ما كان حسن. دونك غير يكون لو ديزير ديال الحمل غير يكون لو ديزير ديال لا غروسيس بداو تاخذوه كو سوا 3 موا 4 موا 6 موا قبل خذوا لاسيد فوليك وانتم كتحاولوا يكون عندكم ان بيبي باش ملي تعرفي راسك حامله يكون ديجا عندك واحد المخزون ديال هذا لاسيد وبيان سور كتكمليه واحد المده ديال 3 موا او لا اقل على حسب الطبيب ديالك شنو كيقول لك، يعني هذيك الفتره اللي كيتكون فيها الجنين. من بعد ما كتلقاي راسك حامله مبروك عليك غادي تجي الفتره ديال المكملات الغذائيه اللي غادي تساعدك على الحمل ديالك، على انك تعطي الجنين ديالك جميع الاحتياجات ديالو. دونك اهم هاد الحوايج هما لو فيغ. الا كانت عندك نقص في الفيغ والاغلبيه كيكون عندنا سوا قليل سوا كتكون عندنا لانيمي، واخا ما كنعيطوش بها واخا ما كنعرفوهاش مي سوا كنكونوا انيميك سوا كنكونوا فريمون على ليميت. سوف الا كنتو فريمون كتاكلوا اللحم بزاف كل نهار وكتاكلوا الاغذيه اللي فيهم بزاف ديال الحديد طون ميو بور فو. مي فوالا انا بالنسبه ليا باغ اكزومبل ما كانش عندي انيمي مي كنت فريمون في لا ليميت، كان عندي الحد الادنى ديال الحديد. دونك بديت بون دوز ديال 40 ميليغرام عطاها لي الطبيب ديالي الاول باسكو بدلت ابري، ومن بعد فاش كندير لي تيست كل شهر لقينا بان هذاك المخزون ديال الحديد ما كيطلعش. دونك عطاوني اون دوز ديال 80 ميليغرام في النهار، ومعاه كناخذ لي فيتامين دي كومبليمون اليمونتير دونك فيهم جميع لي فيتامين كالسيوم ايتترا ايتترا و المغنيسيوم. يعني كندير دابا اون كور ديال المغنيسيوم بيان سور ما كيتاخذش اون كونتينيتي نورمالمون. دونك اون كور ديال المغنيسيوم غادي تحتاجوها سورتو في الاول الا كنتو بحالي بور لي كرومب. يعني كنت فريمون كنكون ناعسه ترونكيل حتى كنفيق كنغوت بلي كرومب في المولي وراكم عارفين لي كرومب ديال لي مولي شحال صعاب. دونك خديت اون كور ديال المغنيسيوم كيرخي العضلات كيرخي حتى الجسم وكيعاوننا اننا نعسو حسن. دونك هذا راه نورمالمون سون اوردونونس مي
تقدروا تسولوا الطبيب ديالكم عليه الا كان عندكم هذا لو بروبليم. وفي الاخر دابا ديال الحمل كيعاونني انني نعس ان بو ميو باسكو في الاخر في لو ترويزيام تريمستر تقدر تجيكم لانسومني باسكو لي هرمون كيطلعوا اي دونك كتجي واحد الفتره ديال لانسومني اللي ما كنعسوش فيها مزيان. من بعد كتعرفوا ان لو بروميير تريمستر هو لو بلو دور اون فا دير في الفتره ديال الحمل لانه كيكون فيه لي نوزي كيكون فيه الردان كيكون فيه لو فيرتيج كيكون فيه العيا بزاف ايتترا. سا ديبون دو شاك فام ولو كور ديالها وكيفاش الى رياجي الحمل. دونك الحمد لله ما كانش عندي هذا المشكل. باغ كونطخ كان عندي مشكل كبير ديال ليستوما ديال المعده. كان عندي لي برولور انسوبورطابل مي فريمون انسوبورطابل. جي دو كونسلتي دو سبيسياليست غير على ود المعده اي مالوغوزمون فاش كتكون حامله ما كيقدروش يديروا لك كون شوز سورتو في لو بروميير تريمستر. دونك يقول لك صبري. دونك فينالمون واخا هكاك عطاوني ان تريتمون ديال اون سيمين جو كرو ماشي كتير بزاف ديال اوميبرازول و ان تروك كوم سا. كنت فريمون شنو نقول لكم الالم ليله نهار بالنهار وبالليل ما كنعسش الحرقه ما كنقدرش ناكل ما بقيت كناكل حتى شي حاجه ايتترا. دونك الحاجه اللي كيما سوفي لا في شكرا اسيدي ربي على على غافيسكم وغافيسكم. دونك فينالمون عطاوني هذا اون كاد برولور. دونك او موان فاش ابري لي ريبا كناخذو او موان كيعاوني انني نعس شويه انني نخدم بالنهار ايتترا. دونك فوالا سو سون دي ساشي كتاخذوهم اون كاد برولور. دونك الا حسيتو بلي برولور هذا سا مسوف لا في. دونك هذا سي سكي ما سوفي لا في في لو بروميير تريمستر. Après في لو دوزيام تريمستر ça se calme وفي لو تروزيام تريمستر دابا رجعوا لي عاوتاني لي برولور. دونك سي سكي مو سوف لا في سورتو في الليل الا لقيت راسي ما قدرتش نعس باسكو فيا الحرقه كناخذ هذا و après ça va beaucoup mieux. Donc voilà هذا pour moi c'était l'indispensable ديال هاد لا بيريود ديال لا غروسيس. الحاجه الاخرى اللي تقدر تنفعكم بزاف سورتو في لو بروميير تريمستر على لي برولور هي لو شوينغام. دونك المسكه لو فيت اننا نمضغو اننا كنبقاو نسرطو اللعاب ديالنا شاك فوا كيقلل من لي برولور باسكو شاك فوا كتبقاو تهبطوهم دونك ما كيطلعوش بزاف. دونك جربوها الا كان عندكم دي برولور حاولوا انكم تاخذوا مسكه وشوفوا سي سافا ميو با. حتى انا عاونتني شويه. باغ كونطخ ما كنقدرش ناخذ تو سكي شوينغوم ديال النعناع ايتترا باسكو كيجيوني كيزيدوا الحرقه باسكو شويه حارين. دونك خذوا شوينغوم دو بدي غول اللي كيعجبوكم اللي كيجيكم دو. انا باغ اكزومبل كنت كناخذ هاد المونطوس ديال غو تروبيكال هو اللي كنت كناخذ. انسويت ندوزو ليجين انتيم. فتره الحمل كيوقعوا بزاف ديال التغيرات في الجسم ديالنا ومن بين هاد التغيرات انهم يقدروا يتزادوا لي بيرت فاجينال ولا لي سيكريسيون فاجينال. دونك خصنا ننتبهوا بزاف ليجين انتيم ديالنا. اول حاجه انهم يكون عندكم ان جيل انتيم كي دو اللي تقدروا تغسلوا به بيان سور سي با بور تو لي جور لي جيل انتيم كاملين. دونك نديرو ماكسيموم ان جور سور دو او لا دو فوا بار سيمين. ابار سا الماء كافي جدا. دونك ان جيل انتيم اللي يكون دو ما يكونش فيه لو بارفان ما يكونش فيه بزاف ديال الحوايج. اون بليس دو سا لي سوفيتمون يكونوا 100% كوتون. من الاحسن انهم يكونوا كوتون باسكو سا ليميت بزاف ليريتاسيون ايتترا ايتترا. دونك من الاحسن اننا ناخذوا دي سوفيتمون ديال القطن. كتعرفوا اوسي انه في الحمل كتزاد لا سونسيبيليتي ديالنا دونك كنوليو نشمو بزاف وكنوليو اي حاجه كديرونجينا. ومن بين هاد الحوايج اللي كيديرونجيونا ولا المهم بالنسبه لي انا هما لي بارفان باغ اكزومبل. دونك لي بارفان ديالي ما بقيتش كنقدر نديرهم وحتى الناس اللي كيديروا دي بارفان قاصحين ما بقيتش كنقدر حتى هما نشمهم. هذه سي اون سوليوشن اللي تقدر تعوض لو بارفان ديالكم و ان ميم طون تقدروا ديروا ان بارفان اللي ما يضركوش بزاف اللي ما يكونش قاصح بزاف. دونك انا جي اوبتي بور هاد لو بارفان ديال نوكس بودي او ديلاسونت بارفومونت ريلاكس اي رافريشي. و لو دوزيام هو هذا ديال فيكتوريا سيكريت. دونك هذا عندي رومانتيك تقدروا تاخذوا اي بارفان كيعجبكم.
دونك فوالا هادو خفاف ما كيبقوش قاصحين بزاف و en même temps on sent bon on sent frais donc ça peut être une vraie alternative les parfums الا ما قدرتوش انكم ديروهم. ensuite غادي نهضروا على لو ماسك دو غروسيس اولا اللي كنسميوه حنا الكلف، اللي معلوماتكم غنوريكم ما وراء الكواليس باش ما تبقوش تيقوا لي يوتيوبرز بزاف. ما كتشوفوا جو سوي ماكيي ابيي تبارك الله عليا sauf que voilà je suis en pyjama de grossesse en plus mais المهم هو الراحه. puisque حنا في لو سوجي ديال لا غروسيس دونك غادي تحتاجوا aussi des pyjamas de grossesse كيكونوا طالعين على لو فونتر كيغطيو وكيكونوا مريحين. دونك فوالا جبتها لوكازيون كنت غنساهم اون بليس ما غنهضرش عليهم دونك اوغوزمون كو تفكرتهم. دونك هذا كان فاصل اشهاري. رجعوا لي برودوي ديالنا. واحد الحاجه اللي مهمه بزاف بزاف فتره الحمل واللي كنخافوا منها كاملين اللي هي الكلف اولا لو ماسك دو غروسيس. فهو في الغالب ماشي وراثي وماشي نبقاو خايفين واش غيجينا ولا ما غاديش يجينا باسكو دو ان الا جا نورمالمون ابري لا غروسيس كيمشي دونك ما تخافوش. وما كاينش غير الكلف ديال الوجه، يقدر يجي في اي منطقه في الجسم، كيكون في العنق كيولي سمر، كيكون في لي زيسيل في لي بارتي انتيم، يقدر يكون في لو كور كامل. لو كور كامل كيولي لو تو ديال الميلانين كيتزاد دونك كيولي اغمق. هذيك لا لين ميديان اوسي اللي كتجي هنايا اولا كيجي كما كنشوفوا في الغالب الا كنا زعما لو بلو سوفون اللي كيبان بزاف هو ديال الوجه. وخاصكم تعرفوا بان 90% اولا اكثر من الكلف اللي كيجي في الوجه فهو جاي من الشمس دونك من التعرض لاشعه الشمس. دونك الحاجه اللي ما خصكمش تنساوها في فتره لا غروسيس كامله سورتو الا كنتو الا جات في الصيف هي ليكرون سولير. دونك s'il vous plaît l'écran solaire ديروا une grosse couche عاد خرجوا وبقاو تغنوفليوها chaque 2 heures الا ما بغيتوش ان لابو ديالكم يجيها الكلف. وثاني حاجه هي اننا غنيفيتيو بتاتا اي تريتمون ديال اللي فيه ان تريتمون اللي قاصح على الوجه. دونك لي سوان دو فيزاج لي بيلين لي اسيد دو فروي اي حاجه كتقشر اي حاجه اللي كتاجي على لا تيكستور ديال البو ديال لا بو ديالنا نبعدوا منها فريمون نبقاو في لو بازيك. دونك الغسيل ديال الوجه نيتواياج لي بوين نوار اكستراكسيون نورمال ايتترا. دونك با دو بيلينغ با دو برودوي شيميك اللي كيقشروا الوجه اولا il le traite en profondeur etc. parce que فريمون في هاد الفتره كيكونوا لي زورمون طالعين بزاف وكتكون لا بو تري تري سنسيبل دونك اي حاجه تقدر انها تاثر فيها. فريمون كنحاول نعطيكم الريزومي ديال هادشي اللي دزت منه كامل. ملي كنكونوش عارفين شي حاجه كنقدروا اننا كنتخلعوا وكنبقاو نقولوا علاش في هادشي ماشي نورمال خصني نمشي عند الطبيب ايتترا ايتترا. دونك انا دزت من هادشي puisque c'est ma première grossesse donc دزت من هادشي ديال الخلعه وعلاش هادشي ديال بحال هكا وهكا وجي كونسلتي وجي دوموندي بزاف ديال الناس. دونك انا هادشي كنقولوا لكم باش سي سا بو فو راسوري. كيما لو كور ديالنا كامل ولا الجسم ديالنا كامل كيتعرض لتغيرات بزاف في هاد الفتره. سي لو كا اوسي بور سناننا و بور لا جانسيف. كاينه واحد الحاجه اللي سميتها لا جانجيفيت دو لا فام انسانت. en fait بهاد التغيرات ديال لي زورمون ايتترا يقدر انه لا جانسيف ديالنا اللثه ديالنا كتعرض لواحد الالتهاب اللي هو عادي جدا سولون الدونتيست ديالي. دونك شافني 2 مينوت قال لي tu enceinte دونك ديجا اوكان تريتمون وغادي تسناي مورا الولاده 3 موا الا ما مشاش عاد ديك الساعه نشوفوا شنو نقدروا نديروا. دونك الا جاتكم حتى نتوما ما تخافوش راه سي نورمال. اول حاجه هي بالنسبه لي انا باغ اكزومبل باسكو لا جانسيف كتولي فريمون تري سنسيبل كتنفخ شويه واخا ما كضرنيش مي فريمون منفوخه وكتبان انها ايلي با بيان. هي انني جي اريتي لا بروس ا دون الكتريك باسكو كتجيني ايلي ان بو دور pour une gencive qui n'est pas saine. Donc je suis passée d'une brosse à dents normale donc manuelle li pour dents sensibles donc li تكون رطبه. الحاجه الاخرى هي ان دونتيفريس اللي ادابتي لي بروبليم دو جانسيف. دونك هذا هضرت لكم عليه في مي برودوي فافوري ديال لا فيديو اللي قبل اولا سيل دافون. دونك هو بارودونتاكس دونك il est très connu
pour les problèmes de gencives. C'est le meilleur sur le marché pour les problèmes de gencives. Donc le couple, il est indispensable pour moi, il m'a sauvé la vie. Le thé ديالي vraiment il va très très bien. غادي ندوزو le début ديال le premier trimestre, donc début ديال le 4e mois. هذه هي الفتره اللي خصنا نبداو فيها الا كنا ما بديناش قبل l'hydratation ديال la peau, surtout ديال le ventre, ديال les hanches ou ديال les fesses باش نليميتيو لو ريسك ديال لي فيرجيتور. خصكم تعرفوا واحد الحاجه، انكم هادوك لي فيديو ديال كيف تتخلصين من لي فيرجيتور، كيف ما شنو ديري باش ما يجيوكش لي فيرجيتور ايتترا ايتترا، سي دو بلابلا. الا كانوا لي فيرجيتور غادي يجيوك تشققات، راه غادي يجيوك باش نكونوا واضحين. جو سوي ديزولي جو نو سوي با سامبا مي جو بريفير انني نقول لكم بالحقيقه. اول فاكتور ديال لي فيرجيتور ولا ديال هذوك الشريطات سي ان فاكتور جينيتيك، يعني سوا لا بو ديالك الي الاستيك سوا الي با، سورتو الا كان لو بيبي كبير، الا كانت لا بوزيسيون ديالو كتخلي ان لو فونتر يكبر بزاف، الا كانوا عندك توام اولا كثر، فهذا كيزيد من لو ريسك ان هذوك لي فيرجيتور يكونوا كثر ويكونوا اكبر. دونك اللي كنحاولوا نديروه هو اننا اون هيدرات لا بو او ماكسيموم بور ليميتي هذوك لي فيرجيتور، باسكو اننا نقدروا اننا ليميتيو هذيك الحده ديال التشققات سون اننا نمشيو حتى ما يجيوناش كاع، حيت بزاف ديال لي تيموانياج غادي تلقاهم في فيسبوك في يوتيوب ايتترا، درت هذه وما جاونيش، درت هذه وما جاونيش، انا درت هذه وجاوني كوميم. دونك سي فريمون اون كونفيرماسيون كو si ça doit craquer, ça craquera. Ça craquera. Le 4e mois, donc le début du 4e mois, donc à partir de 3 mois, pendant 2 mois et demi, استعملت bio oil. واحد الحاجة مهمة نيفيتيو les 3 premiers mois ديال la grossesse أنا نديرو شي حاجة شيميك ميم على لا بو. هذاكشي باش قلت لكم سي ابري لي 3 mois عاد نبداو نابليكيو هادشي، سورتو الا كانوا دي برودوي شيميك. هذا باغ اكزومبل سي ان ديريفي دو بترول، لي كريم دو فارماسي ايتترا ايتترا. الا كنتو غادي ديروا شي حاجه قبل او موان ديروا شي حاجه لي ناتوريل. دونك l'huile d'amande douce par exemple, d'après mes recherches parce que j'ai cherché بزاف من الاحسن l'huile d'amande douce elle est très très efficace ou il fait l'affaire. il est très hydratante و زعما هذاك الشيء اللي كنتسناو من اون هيدراتاسيون راه لامون دوس غادي تكلف به sans problème. En plus ماشي غاليه و en plus il est naturel donc on risque rien. Donc en même temps pour mon 3e trimestre j'ai reçu واحد le coffret cadeau من عند ma sœur. donc هذا le coffret ديال كلارنس soin complet spécial vergeture favorise la réduction des vergetures, résistance et confort de la peau. هاد l'huile, c'est une huile tonique raffermissante. Donc elle est super tonifiante, c'est une huile tonifiante ou la raffermissante كتخلي أن الجلدة كتجمع. Donc voilà كندير هاد les deux. Donc هذا 2 fois par jour ou هادي 1 fois par jour. هادي كنديرها surtout في la partie ديال la poitrine pour les seins باش تبقى la peau ferme باش ما يطيحوش. 100% d'extrait de plante donc elle est à 100% naturel. Et puisque هضرنا على la poitrine غادي ندوزو لان بوين مهم بزاف اللي هما لي سوتيان غورج. la poitrine في la période ديال la grossesse كتدوبل soit voire et triple de volume. فريمون كتكبر بزاف بارابور ليطا ديالها انيسيال. الحاجه اللي مهمه بزاف دونك هي لي سوتيان غورج، انكم تختاروا دي سوتيان غورج اللي كي سون ادابتي. انا كاريمون جي اوبتي بور des soutiens-gorge d'allaitement parce que je me suis dit vu que je vais investir de nouveaux soutiens-gorge la taille ديالهم adaptée اللي يكونوا le réglage ديالهم حتى هو adapté. دونك هاد لو ريغلاج هو اللي مهم بزاف اننا نقدروا اننا نريغليو هاد لا سانتور باش يبقى الصدر ديالنا طالع يعني ما طايحش. وكما قلت لكم هادو سي دي سوتيان ديال ابري ديال لاليتمون دونك كيكونوا كيتحلوا من هنايا بحال هكا دونك محلولين من هنايا وكيتسدوا اوسي. ensuite على حساب كل وحده تقدروا انه يجيكم سكون ابل لي جامب لورد.
دونك الرجلين ديالنا ولا لي جامب كيبداو يتنفخوا. كنقدروا نديروا اوسي دي زودام ميم في اليدين. انا باغ اكزومبل الصباح فريمون كنلقى صباعي منفوخين ما كنقدرش نسدهم ايتترا. مي جونو اوسي. وفي لو دوزيام تريمستر كان جات واحد لا سيمين ولا دو سيمين ديال الكانيكول رجليا تنفخوا بزاف بزاف. دونك الحاجه اللي تقدر تنفعكم في هذا لو كا اولا تخفف شويه من هذوك لي جامب لورد هما لي كولون دو كونطونسيون. دونك سي سوا دي كولون سوا دي با على حساب شنو بغيتو. دونك انا خديت هكا دي كولون اللي طالعين فريمون حتى لو فونتر واللي كيكونوا مزيرين. سي سا سابيل دي كولون دو كونطونسيون. ما عرفتش بالنسبه للمغرب مي الا كنتو في فرنسا غطلبوهم للطبيبه ديالكم ولا الطبيب ديالكم باش يديرهم لكم في لوردونونس باش تقدروا انكم تغمبورساو فيهم بار لا ميتويل. دونك ils sont remboursables parce qu'ils coûtent un peu cher. je crois هادو ils m'ont coûté شي 60 اورو. مزيرين بزاف زعما هذاك لو تيساج ديالهم مزير بزاف. et c'est le but c'est انهم كيزيروا على لي بارتي على لا جامب باش ان هذاك لو فلو ديال لو سون الدم ما يبقاش يهبط ويبقى فيهم. دونك النصيحه ديالي انكم بداو بوحده. دونك شريو واحد او شريو دي با ولا ان كولون واحد جربوهم واش تقدروا عليهم ولا لا. وابخي الا عجبوكم لي في ديالهم هاد ديك الساعه شريو باش تقدروا تبدلوا. ابخي غادي ندوزو لفقره الثقافه العامه. وهادو بالنسبه ليا سي دي زانديسبونسابل ديال فتره الحمل ولا ديال لا غروسيس اللي هي اننا نقراو على شنو كيوقع لينا وشنو كيوقع لو كور ديالنا في هاد الفتره. باسكو غادي نقول لكم واحد الحاجه من الحوايج اللي الاكثر الحوايج اللي كيفون بور للانسان هو لينيورونس. فاش ما كنكونوش عارفين شي حاجه شنو كاين فيها كنخافوا منها. بحال لو كا ديال الظلام باغ اكزومبل فاش كيكون الظلام كلشي كحل ما كنعرفوش شنو كاين الا مشينا ديك البلاصه فحنا كنخافوا اننا نمشيو ليها. سي اكزاكتومون لا ميم شوز اللي كتوقع في الدماغ ديالنا. دونك فاش ما كنكونوش عارفين شنو كيوقع لينا شنو علاش كيوقع ليا بحال هكا علاش يدي منفوخين علاش وجهي علاش صدري كيحرقني علاش راسي كيضرني علاش المعده ديالي شنو كيوقع ليا ما كنفهموش وسا سغفلت على النفسيه ديالنا. كنمرضو كنقولوا علاش انا واقع ليا هكا مالي وليت دايره بحال هكا شنو كاين ايتترا ايتترا. دونك الحل اننا نخرجوا من هذا الشيء واننا نعيشوا ان غروسيس لي زين واننا نفرحوا بها اكثر ما اننا نركزوا بزاف على هذاك الشيء اللي نيجاتيف. هي اننا نتقفوا ونقراو على شنو كيوقع للجسم ديالي علاش كيوقع ليا بحال هكا شنو لا سينيفيكاسيون ديال هذا الشيء. وسورتو اون سون كونط كو هذا الشيء اللي نيجاتيف اللي كيوقع راه سي ريان دوفون شنو كنديرو اون كونتربارتي. باسكو ما خصناش ننساو انه هاد لي ديزاغريمون كاملين اللي كيوقعوا حيتاش لو كور ديالنا ولا حنا autant que femme ou de future maman راحنا on est en train de fabriquer un être humain. كنصنعوا un être humain. bien sûr راه سيدي ربي هو الخالق مي راه لو كور ديالك اللي كيخلق ان اتر هيومان. وراكم عارفين كنت اون دي ان اتر هيومان راه ماشي شي حاجه سهله. راه نشوفوا غير لو كور ديالنا راه دي بتي ديتاي اللي يسون امبرسيونون من الدماغ القلب المعده لي غان المصارن لي زونغل لا بو لا سنسيبيليتي شوف الذوق السمع الشعر راه سي انكرويابل و vous allez vous rendre compte ان شاء الله الا كنتو الى si vous attendez un bébé ولا ان شاء الله فاش تكونوا حاملين او الحملات فاش غادي تبقاو تشوفوا ليكوغرافي وفاش غادي تقراو هادشي اللي كنقول لكم غادي تعرفوا باننا كندير واحد الحاجه اللي انكرويابل. اي دوكو هادشي اللي كيعاون فريمون اننا نتجاوزوا هاد المرحله. كتقولي ما بقى والو او ميم طون كتقولي راه عندي ان بيبي راه عندي ان اتر هيومان كو جو سوي ان تران دو فابريكي. دونك هادشي اللي كيوقع ليا راه فريمون سي ريان ديفون سكو جو في سكو جو سوي ان تران دو فير. دونك نرجعوا للكتوبه ديالنا. دونك انا اللي جو فو كونساي بزاف وراكم شفتوه في لا ديرنيير فيديو ديال لانونس دو غروسيس. باي ذا واي اللي ما شفتوهاش ما تنساوش انكم تمشيو تشوفوها. هو هذا الكتاب le grand guide de la future maman. Donc هذا انا خديته من Cultura. Il fait 16 euros ou c'est un best-seller. Donc ils ont vendu 1 million. Et franchement هذا c'est vraiment le grand guide. فيه
tout ce que vous voulez. من الشرح ديال لو كور ديالنا كيفاش مصاوب، علاش كنحملو، كيفاش حتى الولاده avec des illustrations. ما عرفتش واش غادي تبان مع الضوء ولا لا. avec des photos trop mignonnes. tous les risques, les maladies، كيفاش علاش عندنا بنت وما عندناش ولد، شنو التغيرات اللي كيوقعوا للجسم ديالنا، فيه ميم دي زيكزارسيس كيفاش نسولاجيو كلكو دولور، كيفاش نستعدوا للولاده، شنو هما لي ديمارش ادمينستراتيف اللي خصنا نديروه هنا في فرنسا بلي رونديفو ايتترا. في كل مرحله امتى خصنا نمشيو عند الطبيب، امتى غنديروا هاد البروميير ايكوغرافي، لا دوزيام امتى خصنا نصيفطوا الورقه لا سيكوريتي سوسيال ايتترا. دونك الا كنتو في فرنسا اولا كان عندكم شي واحد يقدر يجيبوا لكم، ف c'est un très beau cadeau à demander. À part le livre qui est plus ou moins scientifique, تقدروا تاخذوا un cahier de grossesse. Donc un cahier de grossesse qui est بحال هكا ou c'est un cahier qui va vous suivre tout au long de la grossesse ديالكم, donc pendant 9 mois. Et plus côté psychique on va dire ou l'accompagnement. Donc شنو كيوقع ليا، علاش راه سي نورمال كو حوايجك ما يقدوكش، كتحسي براسك موان فيمينين، كو لا في مع لو فيتور بابا. اي اون بليس دو سا دونك علاش كيتسمى ان كايي، باسكو كيكونوا عندكم دي باساج، كيكون عندكم هكا دي زيسباس اللي تقدروا تكتبوا فيهم فوز ايدي شنو باش حسيتو في هذاك النهار ولا في هذيك لا سيمين، شنو كديروا دابا، شنو لي برينون اللي vous proposez pour votre bébé pour votre bébé، واش متفقتوا على لو برينون ولا لا، كل واحد لي برينون ديالو. دونك هذا سي ريغولو و سي ان بو سوفينير ابري اللي يبقى عندكم. Et en plus ديال هاد لي دو دي كايي ولا دي ليفر qui vont aider à l'implication ديال لو بابا، parce que كنساوه جو كرو souvent soit parce que هو كيكون ما مسوقش، ماشي انا اللي حامل، جو مفو جاتون لو بيبي اتر ديليفري، كنتسنى ان لو بيبي تليفرا ليا باش نديرو في سميتي سوا حنا اللي فريمون كيحس براسو écarté. Donc dans les deux cas انا جو بروبوز و جو بريفير ان لو بابا يكون امبليكي tout au long de la grossesse. Donc parmi les choses pour l'aider à s'impliquer وانه يحس راسو انه راه حتى هو il est là وحتى هو il a fait هاد le bébé وحتى هو il l'attend avec impatience ou il va l'aimer etc. هو lui prendre un livre aussi pour les papas. Donc كاينين دي بزاف ديال لي ليفر. هذا que j'ai c'est le guide du super futur papa. هذا c'est un livre qui est destiné les papas. Donc كيهضر c'est un homme اللي كيهضر مع les hommes مع les futurs papas. شنو كيوقع لا فام ديالك، علاش يرياجي كوم سا، علاش ولات بحال هكا، كيفاش خصك حتى انت ترياجي ايتترا. دونك فريمون اي سي تري ريغولو. Donc je l'ai piqué pour voir شنو كيقولوا علينا etc. Et je trouve que c'est très rigolo, c'est avec humour et ça aide beaucoup en fait. C'est vraiment, je vous le conseille parce que فاش غادي تشوفوا le contenu ديالو il fait vraiment des conseils انه خصو يوسع خاطرو، خصو يدير لنا الخطر، خصو يعاون، خصو يهز زعما الحمل على لا فام ديالو، انه يدير دي ماساج، انه يتفهم الا ما كانش en bonne humeur. Donc je vous le conseille vivement un livre pour les papas parce que c'est très important pour moi. Alors ensuite c'est plus une astuce organisation etc. غادي نبارطاجيها معكم parce que mon médecin était très contente، كانت فرحانه فاش وريتو ليها فرحات. سي un truc بحال هكا، سي ان بور دوكيومون علاش en بلاستيك باش الورق ديالنا يكونوا بروتيجي si jamais كاين ان اكسيدون دو طاح ان فير دو تي ولا دو كافي ولا ديال الماء ولا كانت الشتا ايتترا. دونك من الاحسن يكون انه بلاستيك، غادي تخليوه ديديي لو سويفي دو غروسيس ديالكم. دونك شنو درت انا سي كو دوبوي لو بروميير جور اي اناليز درتها، اي اوردونونس خديتها، اي ورقه سيرتيفيكا ميديكال ايتترا كنحطها في هذا لو دوسيي. دونك باغ اوردر كرونولوجيك كتديوه معاكم اشاك فوا كتمشيو عند الطبيبه ديالكم باسكو كتشوف لي زاناليز اللي عطاتكم ولا اللي عطاكم. ما كتحتاج ما كيبقاوش عندكم لي زاناليز بارتو ما عرفتوش فين حطيتوهم ايتترا. دونك كلشي مجموع هنا. و سي جامي وقعت شي حاجه
اولا مشيتو لي زورجونس اولا خداكم اون شارج ان ميدسان اللي ماشي هو اللي متبع معاكم، كيكون عنده ان ريزومي كامل وهو اللي كتديوه معاكم في لو جور د لاكوشمون ان شاء الله. دونك هذا ضروري انه كيكون في لا فاليز دو ماترنيتي، حيت سي لا ريفيرونس ديالهم بور تو سكي هيستوريك ديال لا غروسيس. دونك اي انفورماسيون احتاجوها، لو جروب دو سون، لي اناليز، لي ايكوغرافي ايتترا ايتترا. دونك كوم سا vous êtes sûr ان كلشي مجموع في بلاصه وحده، وانكم عندكم حاجه وحده غادي تهزوها ملي تكونوا خارجين هي هذه وما غاديش تنساوها. Et pour finir, parce que vraiment طولت، غادي نهضروا على لو كوسان دو غروسيس اللي هو هذا. دونك لو كوسان دو غروسيس ولا ليتمون اوسي. دونك هذا سي لي دو. دونك بور ليتمون راكم عارفين، دونك كتاخذوا بحال هكا، كيتحط بحال هكا اوتور ديال لو كور، وكيتحط لو بيبي بحال هكا باش كيعاون على الرضاعه. وفي الفتره ديال الحمل مهم بزاف لانه كما كتشوفوا الي تري مانياب، و لا ماتير ديالو ماشي قطن، ماشي دلاوات، سي شنو نقول لكم بحال ما سي دي بتيت بي واقيلا. دونك هذا استعملته انا، نفعني بزاف باسكو استعملته في بزاف ديال الحوايج. اهمها انها نديرو تحت مي جامب ديالي باش يبقاو طالعين فاش نكون ناعسه، باسكو كما قلت لكم فاش كيتنفخوا لي رجليا نديرو بحال هكا شوف دو، وكنحط رجلي هكا فوقو في النعاس. باش كيجيوني اوسي لي برولور كنديرو باش كنعس، باش كنهز شويه لو كور ديالي لو ديال لو كور باش لي برولور باش هذوك لي غوفلو ما يهبطوش. دونك كنديرو بحال هكا فوق المخده ديالي العاديه هكا في لولي، دونك بحال هكا باش كنعس شويه مهزوزه على قبل لي غوفلو. وعاوتاني فاش بور لي بروبليم ديال السياتيك، دونك le bébé il appuie là le côté droit ديال la jambe et donc كيجيني لو نير سياتيك الا تمشيت بزاف اولا بقيت كنطلع وكنهبط بزاف في الليل كيضرني فريمون. دونك ما كيخلينيش نعس. سكون في كاينه اون بوزيسيون سبيسيال pour soulager هذاك لو نير سياتيك اولا soulager لي جامب، واللي هي انني كنديرو بلوتو دو سو كوتي. دونك هنا كنحط راسي وهاد لو ريست كديروه اونتر لي جامب. دونك كتنعسوا على لو كوتي غوش، وكهذا كديروها بين رجليكم اونتر لي جامب باش هذيك لا جامب تهز شويه. دونك لو باسان كيبقى محلول، دونك هذاك لو نير ما كيكونش تري كومبريسي، دونك سا سولاج ان بو. هذا كان اخر ارتيكل بور هاد لا فيديو. سخفت بالهضره. C'était tout, je crois que j'ai présenté pas mal de choses اللي j'espère انهم غادي يسهلوا عليكم لا في، وانهم غادي يعاونوكم في لا بيريود دو غروسيس ديالكم، وانكم تستافدوا من هادشي اللي دزت منه. جو فو سويت اون تري بون غروسيس ان شاء الله، والفكاكه على خير ليكم وليا حتى انا، باسكو حتى انا محتاجه الدعوات ديالكم. جيسبر ان لو كونتوني ديالي كيعجبكم وانكم غادي تشجعوني باش نكمل. جو سي كو هاد لو كونتوني il est plus dédié les mamans, les futures mamans, etc. Donc je suis désolée pour les autres, mais je crois que اي حاجه نقدروا نستافدوا منها que ce soit لينا او لي بروش ديالنا. دونك غادي نقول لكم ما تنساوش الا ما كنتوش ابوني انكم ديروا ابوني، وانكم ديروا لي دي لايك وتخليو لي دي كومونتير سي vous avez des questions، ولا الا عجبكم لو كونتوني ديال لا فيديو، ولا عندكم دي كريتيك بوركوا با، مرحبا. وغادي نقول لكم خليتكم على خير الى الفيديو القادمه ان شاء الله. جو vous embrasse.